أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام في برنامجكم مصطلح الأسبوع. مصطلحنا لهذا الأسبوع هو مصطلح المدنية. ما هي المدنية؟ وهل المدنية تطور إيجابي أم سلبي بالنسبة للمجتمع؟ المدنية هي التعبير الشمولي للسيطرة الاجتماعية التي اكتسبتها الدولة ضمن إطار تركيزها على المدينة، وإدارة الدولة لشؤون المدينة هي أول مبادرة مدنية جادة. وبالأصل فكلمة المدنية التي ترادف الحضارة والتحضر توضح معناها هذا بصفاتها الأخرى كالمدينية والمتمدن. وللمدينة بعض خصائصها التي تتجاوز الدولة، فأواصرها وثيقة مع الزمان والمكان، وتشمل على عدد جم من الأثنيات، الأقوام، الأمم، الأديان، العقائد والأفكار. الدولة هي نواة المدنية، ولكنها ليست كل شيء فيها. كذلك فالمدينة أيضا مكان أصلي بالنسبة إلى الدولة، لكن المدنية ليست مجرد دولة ولا حتى سلطة فقط، فبالمقدور المدنيات أن تتعدد في مختلف الأماكن والأزمنة، كما هي حال المدنيات المصرية، السومرية والأوروبية. وأوجه الشبه فيها جميعا هي التمدن والتمايز الطبقي والمدينة. وأما الحضارة الديمقراطية صنف مجتمعي مختلف عن المدنية الدولتية، فهي تهدف إلى إضفاء المصطلحات على الأشكال الاجتماعية التي سبقت التداول والتمدن، أو على بناها اللاحقة الباقية خارج نطاق الدولة، في حين تحرص الدول على مطابقة ذاتها مع المجتمع طيلة التاريخ، وتضع في زاوية الركن العبارات الإيديولوجية القائلة باستحالية وجود مجتمع منفصل عن الدولة. أما الإشارة إلى أن المجتمع مختلف عن الدولة وأن له تناقضاته الجذرية معها، فهي أكثر العبارات التي تثير السخط وردود الفعل لدى أصحاب الدولة. لكن من المهم إيضاح كون الدولة تعني احتكار المصالح الضيقة جدا من حيث جوهرها، وأنها تهدف إلى الاعتناء بالأعمال المسمى العامة، الأعمال المشتركة للمجتمع، وإنما حولتها إلى غطاء لشرعنة ذاتها. واتجاه المدنية بوصفها نظام المدينة الطبقة الدولة اخترنا مصطلح الحضارة الديمقراطية بغرض تعريف العالم المؤلف من القوى الكادحة المنادية بالحرية داخل المدينة، ومن القوى الريفية الكومينالية والتي هي في حال مقاومة دؤوبة اتجاه فرض التحول الطبقي العبودي داخليا، واتجاه الحركات القمع والنهب والاستعباد المفروضة على هوية القبائل والأقوام خارجيا. وواضحا أن إطلاق تسمية الحضارة الديمقراطية على عدد جم من الكيانات والبنى الحرة والديمقراطية والمنادية بالمساواة، والتي تتسم بدرجة ملحوظة من الكلية المتكاملة وتخلف لبعضها بعضا على الدوام إرثا مستمرا على مدار تاريخ المدنية. وفق إطار هذا التعريف، إنما هو حق وواجب تاريخي لا استغناء عنه. فلدى قيامنا بتكييف مصطلح الحضارة الديمقراطية مع الوضع المرحلي الملموس، فمن الممكن تحديد ذلك بالعصرانية الديمقراطية المتضمنة للتضاد مع الحداثة الرأسمالية. وعندما نتحدث عن معنى ومفهوم المدنية، نرى بأن القائد عبد الله أوجلان قيم وشرح مصطلح المدينة بشكل واسع ومطول في أغلب مرافعاته، ونخص بالذكر مرافعة القضية الكردية وحل الأمة الديمقراطية. وتحت عنوان الإطار الاصطلاحي والنظري، قيم القائد عبد الله أوجلان مصطلح المدينة كما يلي: غالبا ما يعرف مجتمع الثقافة العامة الذي تشكلت فيه الطبقة والمدينة والدولة بأنه مجتمع المدنية، ذلك أن الطبقة والمدينة والدولة هي تصنيف أولي لمجتمع المدينة، أي المجتمع هنا هو مجتمع متمايز طبقي ومتمدن ومتداول، وبمنوال ملموس وتاريخي للتطور. فإن ظاهرة التمايز الطبقي البارزة في المجتمع الكلاني والقبلي المفعم بالمساواة، وظاهرة التمدن المتأسسة على خلفية
مجتمع الزراعة القرية، وظاهرة التداول المنبثقة من أحشاء المجتمع الهرمي، جميعها تقوم بتوصيف المدنية. ويتجلى مجتمع المدنية بشكل ملموس كلما طورت علاقات التحكم الأحادية الجانب ضمن الطبيعة الاجتماعية، وكلما اتخذت حالة تناقض محتدم طرديا جنبا إلى جنب مع العلاقات التكافلية المبنية على المجتمع الطبيعة. وهكذا تتطور المدنية كينونات بنيوية ومعنى وأحاسيس وخلقية وجمالية مغايرة في المجتمع. هل المدنية تطور إيجابي أم سلبي بالنسبة للمجتمع؟ إنه موضوع سجال مفتوح. فعلى صعيد مشيدي التاريخ من وجهة نظر الشرائح المهيمنة والمستعمرة، تعد المدنية تطورا تاريخيا عظيما، بل هي التاريخ بعينه، في حين أنها تعد كارثة مفجعة وفقدانا لليوتوبيا الجنة من جهة الذين يعرفون أنفسهم بالشرائح المعرضة للقمع والاستغلال. وهذا هو الصحيح. من هنا فمن دواعي الطبيعة الاجتماعية أن يظهر التباين في الفكر والخلق والعواطف الجمالية في المجتمع يعاني هذه التناقضات في الصميم، كما أن نشوء عالم المؤسسات والمعاني المتجزئة والمتناقضة هو من دواعي المدنية. وغالبا ما تشير الحروب إلى هذه الحقيقة، في حين أن وجود الممارسات الاجتماعية يعاش فيها الإفناء الجسدي بكثافة كالحرب مثلا. لا يمكن إلا أن يعبر عن مجتمع متجزئ حتى أعمقه. أما تجزؤ المعنى فيعبر عن الحرب الإيديولوجية التي تفيد بدورها بحرب هيمنة تؤثر بأقل تقدير بما يعادل الحرب الجسدية المعاشة بكثافة ضمن مجتمع المدنية. وبينما يبسط الطرفان المتصارعان في المجتمع المدنية فوارقهما التي تميزهما عن بعضهما بعضا عن طريق الحروب الإيديولوجية والجسدية والمؤسساتية من جهة، فإن كليهما لا يتوانيان من الجهة الثانية عن التعبير عن ذات ككل متكامل بالبنى والمعاني الأساسية التي تقتضي بدورها الهيمنة والسيرورة. بل ويزعم كل منهم أن المجتمع الحقيقي يتكون منه هو، وأن المجتمع يصير نفسه وجودا بهذه الشاكلة. وتظل الحقيقة الرئيسية للمدنية على هذا المنوال، ومهما تسترت في دواخلها بمراحل مختلفة، ومهما تجسدت في مؤسسات مختلفة وتقمصت معاني متغايرة، الظاهرة الأساسية التي تلاحظ أثناء تصاعد مجتمع المدنية هي ابتلاعها الطردي للمجتمع الذي يتنامى بين طواياها. الظاهرة الأساسية التي تلاحظ أثناء تصاعد مجتمع المدنية هي ابتلاعه طرديا للمجتمع الذي يتنامى بين طواياه وصهره إياه داخل أجهزة العنف والاستغلال، وقيامه تأسيسا على هذه الظاهرة بتفكيك وتدمير العلاقات الإكلولوجية التكافلية القائمة مع الطبيعة الأولى، محولا المجتمع إلى مصدر للموارد واستثماره تدريجيا حتى النهاية. بناء عليه فالحضارة أو العصرانية الديمقراطية تصبح مع الزمان بديلا كسبيل للنفاذ نظرا لإخراجها المدنية المتناقضة والسلطانية السائدة من طابعها التسلطي والاستعماري، ولإطرائها التحول عليها. وبالتالي وعوضا عن تقييم انهيار المدنية القديمة على أنها انهيار للبشرية قاطبة، فإن الصحيح هو النظر إلى ذلك على أنه تصاعدا للحضارة الديمقراطية كي تأخذ المنزلة الرئيسية. ومن الأهمية بمكان الإدراك في هذه الحالة بأن الثقافات الاجتماعية أكثر رسوخا وسيرورة، وأنها تملك القدرة على إحداث التباين والتطور في المدنيات وإطراء التحولات الجذرية عليها. من هنا فدعك من تقييم انهيار المدنية في مجتمع ما كخسارة جذرية، بل ينبغي الحكم عليها كتطور إيجابي إلى آخر حد، فيما إذ فتح المجال أمام تطور الثقافة بنية ومعنى.
ولأن مهد الطريق أمام التحول المدنية، فبالإمكان تفسير هذا التطور على أنه تحرر جذري وبلوغ إلى الحياة الحرة. ومن هنا نستخلص أن قوة المدنية الدولتية ليست كل شيء، حتى أنها تمر بأضعف مراحلها، والحضارة الديمقراطية تستمر بصراعها ونضالها المستمر ضد المدنية الدولتية. وإلى هنا نصل إلى ختام حلقتنا لهذا الأسبوع، ونشكركم على طيب المتابعة. دمتم سالمين.